انا نعرف احبابي المراركه مقهورين، هذه الهضرة اللي رانا نهضر فيها ما لقاوش كيف يهضروا، مقهورين مقهورين مقهورين. نبعث لهم في الواتساب المساكن يخافوا يقلبوا، يخافوا يجاوبوا في التليفون، يخافوا يجاوبوا مساكن مقهورين، مسكر عليهم كلش. تعرفوا باللي لما طاحت الدولة، دولة الموحدين في سنة 630 تقريبا 650 هجرية، كي طاحت دولة الموحدين، دولة الموحدين كانت حاكمة المغرب الكل، من موريتانيا للمروك للجزائر لتونس لليبيا حتى لمصر، حتى الحدود تاع مصر، تحت للمالي للسودان لتشاد، هذه كل دولة الموحدين، دولة عظيمة جدا معروفة، دولة تسمعوا بها دولة الموحدين، عاصمتها كانت مراكش. لما طاحت دولة الموحدين في 650 قاموا ثلاث دول في المغرب، في المغرب قاموا ثلاث دول. قامت دولة المارينيين في المروك، دولة المارينيين جماعة تاع التاريخ يعرفوا، دولة المارينيين قامت في المروك، دولة المارينيين تاع المروك. باغي المعلومة باغي يكون مليح تسمعوها. دولة المارينيين هذه تاع المروك هذه طاحت في 867، يعني عاشت زوج قرون و20 سنة. على بالكم السبب تاع الطيحان تاعها كيفاش كان؟ الطيحان تاعها كيفاش كانت؟ السبب تاعها أنهم أدخلوا معهم في الحكم يهود وحكموهم على بعض المدن المغربية، الرباط وبعض المدن المغربية حكموا اليهود، عطاو لهم تسيير بالكثير. نحكي لكم هذا منقول من كتب مغربية، هذا منقول من كتب مغربية مثل كتاب الاستقصاء في أخبار دول المغرب الأقصى تاع الشيخ أبو ناصر أو الشيخ الناصري. قال لك لما اليهود دخلوا مع المارينيين في الحكم بدأوا يفسدون وكانوا هم سبب سقوط الدولة المارينية في المغرب، ذلك بأنهم اعتدوا على بعض النساء في أسواق الرباط، اعتدوا على بعض النساء واعتدوا عليهن. هذو الحكام داروهم المراركة، هم اللي داروهم، يعني التطبيع عنده جذور. شحال عنده؟ 6 قرون، يعني التطبيع في الدم 6 قرون، 6 قرون الله. فكان هؤلاء اليهود سبب سقوط الدولة المارينية. وإن شاء الله.